وليد الله يساعدك. هذا القفص الجوه وخرت منه مراجيح في جوه، بقيت بس الفوق وخشبه، يعني كان ما هي المجال. هسه صار عندي المجال، هو يتحرك يسوي الطيور. ما بقيت بيه كم زوج، هذا الشي حولته هنا وبعت لي كميه من عتن همه. ذني شو هذا الترتيب الجديد سويته بابا. الاقفاص القديمه شلتها، هذني هنا وخرتها وسويت ترتيب جديد. وشلون؟ نوع الترتيب دخلت هذا جوه صبغته وخليت فوقه هم واحد، وذاك هاي بيوت تتفتح والشغل مرتب، والبيوت كلها رقمتها باوع. هاي من رقم 1 هاي 10 11 20 بيت، وعندي فوق كم واحد بيه الفرخات تقريبا بس 4 يمكن من عايفين. وهذا الترتيب الجديد وشلون. وهاي جبت لي المسرية كلش حلوة، الدرج علقت اللي فوق الحايط. هاي هم مسرية هم ياكلين من عتها بنفس الحالة. وشلون الترتيب حلو، ترتيب كلش حلو. طيور هسه ما اخذ راحتها باوع، احلى ترتيب. والفناجس سوت الفناجس طلعتن برا، الفناجس طلعتن برا كلهم طلعتن برا باوع. ذنيشه كلهم برا، ما اخذت راحتين. عندي بس طير تحب وحده هناي لين عندها فرخات بقيتها وياها. هذا الترتيب. وهذا العنب ما شاء الله كله طالع وما ظل شيء ويروي واضح، ما ظل شيء ويرتوي. تحياتي واشواق.